السلامة الناس الكل. اليوم باش نكملو نشوفو الكالكولاتيز متاعنا كيفاش كي نكليكي مثلا العدد هذايا موان سي سيس يعطينا الريزولتا مثلا فوا دو يعطينا الريزولتا معناتها باش نشوفو كيفاش نخدمو هذايا نكملو نخدموها لي زوبيراسيون هاذوما كيفاش نخدموها. باش نكملو في البروجي متاعنا هذايا. أول حاجة لازم نعطي لي بوطون هاذوما نعطيهم لاكسيون. مثلا كي باش كليك على البوطون هذايا باش نكزيكوتي ميثود باش نمشي لهنا نعطي لي زاكسيون تاع لي بوطون هاذوما نمشي مثلا لهذه نعطيها اون كليك تاعها نعطيها مثلا اكزيكوتي بتين اوبيراسيون اوب كليك باغ اكزومبل. باش نجي لهنا كيما العادة يقول لي هذه ما نعرفهاش ماهيش ديفيني باش نقول له يمشي يصنعها لي نفس الميثود هذايا باش نمشي نعطيها للفوا والموا هذه وهذيا وهذه. طب باش نجي لهنا باش نعمل string اوبيراسيون اوب ايكالا نحطها فيد من الاول ماهيش معرفهاش لوبيراسيون لهنا صونو شنيا كليك اهو باش نحط فيها لوبيراسيون شنيا. نجي انا ناخذ البوطون اللي تكليكت نعمل باتن ديكلاريها بوطون ايكالا الفيو متاعي لهنا تعدل لي الفيو اللي تكليكت باش ناخذ انا الفيو باش نكونفرتيها بوطون باش نجم ناخذ الفالور اللي تكليك معناتها التكست اللي في وسطها. نجي لهنا نعملها كاست البوطون لهنا لوبيراسيون هي باش تاخذ البوطون بوان get text بوان to string باش ناخذ انا سوا سور سوا الفوا سوا الموا باش ناخذهم هذوكم. بعديك هذه باش نخدم بها وقت اللي كليكي على ايغال هو وقت باش يكليك على ايغال باش يمشي يكزيكوتي لي ميثود ايغال اون كليك نتاعو باش يمشي يكزيكوتي لي مثلا بتين result par exemple كليك هناك العادة ما يعرفهاش باش نقول له امشي اصنعها لي. هناك باش يكليكي على ايغال انا باش نمشي نتستي على الاوبيراتور شكون فوا ولا سور ولا هو. لان زاد عندي باش ناخذ old number نستحق old number اللي هو تيب دوبل باش نحط old number يقال عملو 0.0 باش نحط نيو نمبر كيف نيو نمبر. باهي هذا تو باش نجي نعملو وقت اللي باش كليك على الريزالت هو لهنا وقت اللي باش كليك على الاوبيراسيون على الاوبيراتور معناتها الفوا ولا سور اللي هو لازم ناخذ الاولد نمبر معناتها الفالور الموجود لهنا ناخذو انا وقت اللي كليكي هو لهنا ناخذ انا الفالور الموجود لهنا ونفرغها هذيك وقت اللي باش كليكي على فالور جديد كي كليكي على ايغال نعملو سوا سوم سوا سور سوا ليها. نجي لهنا في كي كليكي لهنا معناتها كي كليكي على فوا ولا سور ولا موا باش نعمل باش نجي ناخذ الاوبيراتور اللي تكليكا ونعطي وناخذ الفالور القديم معناتها الفالور الموجود لهنا باش نحطو في الاولد نمبر يعني باش ياخذ الفالور الموجود في التكست فيو هذايا هي تكست فيو ديكلاريتها انا هنا لوكالمون ديكلاريها جلوبال نجي نقولو هذايا تكست فيو هذايا باش ياخذ find view by id إيجالا هذايا نديكلاريها جلوبال معناتها في الانكريت نتاع الفيو نتاعي باش نولي ناكسيدي لها وين نحب انا نولي ناكسيدي لها هنا وناكسيدي لها لهنا زاد نولي مثلا نقول انا تكست فيو هذايا نعرفها في وسط لي ميثود هذوما بوان get text بوان تو string لهنا التيب نتاعو string لازم نبارسيه لدبل نجي نكتب دبل بوان بارس دبل نعطيه شنو نحب نبارسي هذايا ردو دبل تو خذيتو الاولد نمبر هو وقت اللي باش يكليكي ايكال باش نمشي انا ناخذ الفالور معناتها ناخذ
توا أنا جاي ناخد مثلا هذاك كي نكليكي بلوس خديتو أنا الفالور هذاك باش نكليكي بلوس لازم نفرغ هذاك وقت اللي نكليك على فالور آخر لازم نصنع حاجة نيو اوبيريشن باش نتستي عليه اسكو فما نيو اوبيراسيون جديدة والا لا. نجي نعمل بوليان نيو اوبيريشن ويولي قال فولس فماش نيو اوبريشن. وقت اللي هو باش يكليك على الاوبيراتور هذايا باش نجي نعمل نيو اوبريشن يقال ترو نيو اوبريشن اوب يقال ترو. هذايا شنو باش نعمل بيه؟ نجي وقت اللي باش يكليكي هو على نومبر من لي نومبر باش نجي نتستي اسكو نيو اوبريشن والا لا. كان نيو اوبريشن لازم نفرغ التكست فيو متاعي. نجي نعمل نيو if new op باش نمشي نفرغ التكست اللي عندي تكست فيو هذا بوان سيت تكست نحطلو فيد بوان سيت تكست نعطيه فيد كي يردها فيد لازم نعطيه نيو op يقال ترو يقال فولس باش كي نعاود نكليكي باش كي نعاود نحط انا كي باش نحط انا الفالورات باش يبقى معناتها مش ديما يفرغ لي وكي يلقاها نيو اوبريشن يقالها ترو يزيد يعاود يفرغ ويحط الفالور الجديد معناتها باش ما تصيرش المشكلة هذي. تو نيو نمبر ناخذ وقت باش يكليكي هو على الريزلت. باش يكليكي على الريزلت لازم ناخذ نيو نمبر ونعمل النيو نمبر بلس الاولد نمبر ولا نيو نمبر فوق الاولد نمبر ونحطه لهنا. نجي معناتها نفس هذايا نفس هذه ناخذها لهنا اما نحط له نيو نمبر في النيو نمبر باش نحط فيه الفالور الموجود لهنا وباش نجي نعمل له السوم ولا الفوا ولا اللي هو كيفاش نعمل. لازم نعمل سويتش سولون شنية في الاوبيراتور شنو نوع الاوبيراسيون باش نعمل انا التريتمون تاعي باش نقول له كيس فوا باغ اكزومبل كيس فوا باش يمشي يعمل لي هذا فوا هذا. مثلا نعمل ريزالت هنا نسمى ريزالت هذه الريزالت باش تاخو كيس فوا الريزالت باش تاخو النيو نمبر فوا الاولد نمبر وباش هذه الريزالت باش نحطها في التكست فيو هذا. باش نجي باش ناخد تكست فيو نقول له تكست فيو ريزالت بوان سيت تكست ونعطيه التكست نتاعو. نجي لهنا بوان سيت تكست هو ياخد الريزالت بلس الريزالت. لهنا لازم نكون خاتينها بسباس والا نكونفرتها هذه بالسترينج باش نجم نافيشها في التكست فيو وكيف الاخرين. تنجرب نتستي الفوا نجي نعمل مثلا 33 فوا 5 كي نكليكي ايغال مش قاعد يصير حتى شيء خاطر هذه فيها اكس مفيهاش فوا. كيس اكس لازم نتستي على اكس لهنا مش حاط فوا. لازم نجي لهنا نقولو كيس اكس باش يمشي اكسكيوتي لي هذا. نعاود نتستي نجي نحط مثلا 22 فوا 5 110. كيف نعمل الاخرين كيز هما كوبي كولي. لهنا ناقصتني بريك هنا هذا يبدا باش نعاودها في الاخرين. هنا كيز موان باش يعمل موان
هنا باش نعمل sur division، هنا باش نعمل plus. هنا توا نجم نعاود نتستاها الكالكولاتريس نتاعي. cinquante-cinq fois 6 plus 100 moins 20 sur 5. هنا نكونو كملنا الكالكولاتريس نتاعنا.